السلام عليكم، مساء الخير على كاع خوتي صحابي. راه هما صحاب اختي لبنى، صحاب اختي لبنى هما صحابي. حنا راه خليه ديال الناس اللي بخير، خليه النحل. ماشي داكشي التفرفير، ما كاين لا تنكهنوها على داكشي بخير ونضحكوا. وغبرت على اختي لبنى لان كاينين ظروف تبارك الله، امطار الخير جات. كنفهمك يا يوسف، الحمد لله. تعال شوف فيا نقول لك يلاه درتيها صافي، امطار الخير. ودابا البلاصة اللي ساكن فيها انا تبارك الرحمن، اللي واخد فيها الدار كريدي، هذيك une fois كتخرج من تما خاصك مضل، وانا ما تنبغيش المضل خويا. 7 سنين مشنا ما عنديش مع المضل، والطريق بعيدة. حق الله اختي لبنى راه عاد راني راه قالت لي خي فريد رانا اختك، ولكن نقدر الظروف. شنو هي خوتي، ما نبخل عليها بوالو. انا عندي وجات مع واحد ال partie عاوتاني زداف صافي، قالت لي غندير حبك في مختفون. قلت لها والله حتى غادي نجي لعندك اختي دابا، انت راه اختي وعلى راسي، اختي الكبيره. وجيت وغنتباشروا اليوم. تفضلي اختي لبنى. السلام اخوتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ رمضان مبارك، يدخل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر يا ربي. حقا يوسف راه جا على غفله، راه هو اللي مجيري. لا راه تيغبر. اسامة. تيغبر ولكن عنده ظروف اخويا فريد، الله يحسن العوان. اي واحد راه خدام حتى هو على وليداتو، الله يحسن اي واحد، الله يحسن العوان. الله يحسن العوان. المهم القصة ديال اليوم. نعم اخويا فريد. باش غنبداو، انا اللي غنقول لك كيفاش باش غنبداو. مرحبا اخويا فريد. حنا كما كتعرفوا ديما حنا في الدراري، مثلا في الدراري ديما السجين الداخل عنده واحد الصعوبات، وهما كلهم بزاف. ما خاطر كنتي كتقرقب وعافط على فهمتيني على 160، باغي تموت، باغي يديوك الكاشو، باغي هذاك الشيء، كتكون هانيه بحالي انا وامثالي. كاينين شي وحدين تيعيشوا الامرين بالحقره وبالتعنيف وبكذا، وديلك ديالك واخا معاك في البيت تروندي ما تصور والو، تيدير لك ديالك بالاداب، فهمتي؟ الدراري كيصبروا لهذا الشيء. بنادم صنديط يصبر لهذا الشيء، يقول بنادم ضارب عليا الحبس وكذا، صافي خليهم عيصر. ولكن البنت لداخل ملي كيوقعوا لها هادشي شنو كيف تردة الفعل ديالها؟ فهاد المشاكل ديال سد الباب اسم محمد معاك ولا جري على هذوك اسامة هذوك اخويا، بلاتي بقى سير اخي يوسف. مشاكل اخويا فريد ديال حين النساء ماشي بحال الحرجة بحالكم نتوما. حنا راه الطائفة ديال البنات عاوتاني بوحده. من بعد زعما ما كاينش شده من الريوس ها النتيف، اكثر رمضان، شي رمضان كيدوزو معاناة تما بزاف اخويا فريد. لا هضرت بالنهار مقاتله نايضه. الشعور غم ما كاينش. ديال البحراوي. وواحد الوقيته اللي دوزت انا رمضان تما كانت الكاشه تطرم على البنات، ما تعرف البنت ما تعرف الدقة منين جاتها. يد من الفوقانيه. انت دابا فهمتي. يد من الفوقانيه. دوزت اخويا رمضان تما كاين مشاكل، كان بالنهار تيدوز علينا كحل، نهار شي يدوزو عندنا نهار زوين هو نهار 15 نص رمضان. ملي تيدخلوا تيجيو ديك اللجنة، تيجيبوا المحسن، تيجيبوا المحسنين الفطور، يجيبوا الحويجات، يخرجوك لبرا تفطر. فهمتيني؟ يقدروا يديروا الفطور في القاعة، يقدروا يديروا في la cour. تيجي حتى المدير تيفطر معانا، تيخلقوا واحد الجو اللي زوين. فهمتيني؟ وديك الوقيته كان شنو نقول، كانت الماكلة حالتها في الحبس، راه قلتها في الفيديو. الموت. الموت. الرامود. ديك الرامود فوق البتيه ديال الصوبه. الخبز راه كعرفتي ديك الخبز ديال ربي اللي كان بكري بشحال هادي قاصح. ما كاينش اللي كان تيشدو. واحد الخبزة راه فيها 2 كيلو vrai. انا خرج لي على سناني هذاك الخبز اخويا فريد خرج لي على سناني. ولا كرمات تيولي فيها 3. الا مشات كرمات. طب بنادم عرف راسك راه دبرتي على المشكل. ولقيتها ديال الفطور اخويا فريد ملي تيقول الله اكبر يودن خاصك تفطر بالزربه، حاشاك طواليت وحده اللي كاينه. روبيني واحد اللي كاين. يعني خصك بزاف باش تشد النوبة على ديك الروبيني باش تعمر ديك السلطة تغسل به المواعن. تما كتنوض المقاتلة. تما تتنوض المقاتلة. لا نوبتي هذه كاينه شي وحده عنصرية تجي وتدرم وتدخل بحال عيشه القط الله يرحمها. هذيك كنت كتشد لها النوبة على الطواليت، لا حتى حاجة، هذيك l'appel ما تنوضش ليه كاع نهائيا. كلشي ديالها. كلشي ديالها. اللي قالته هي اللي كاين، ما كاينش اللي يدوي معاها لا المساجن ولا الموظفات لا حتى واحد. ولا علاش زعما شكون شحال عندها الحبس، زعما عندها الحبس؟ عندها الحبس وهي شوية عنصرية شوية. مريضه. مريضه عقلانيا تشرب دوايه ولكن صحيحه وعنصره مع موالي الوقت ومع يعني كلمتها هي اللي كاينه. عرفتي شنو خويا فريد، تلقى وحده راه انا براسي كنت شاده بلاصة نقول لك اخويا فريد من هنا اللي هكا في الطول ولا ما فيهاش ما فيهاش، يعني لا لعستي جنب بقيتي جنب بقيتي جنب، فهمتيني؟ هي راه فرق على قد اخويا فريد، شنو نقول لك، قد هاد البيت ما تدورش ليها فيه ديالها، كروه ديالها راه البياصه حداها، ولكن هذوك اللي ناعسين معاها في البياصه تما ما عندهمش حق ياكلوا تما، وهبطوا من البلاصة اخرى يمشيو لفرق حدا اخر ياكلوا ولا يديروا شي بلاصة المهم ديك الكروه ينساوها، هذيك الفرق هذاك ديال عيشه القط ما وعندهم هما راه عندهم الحق في ديك، عندهم الحق في ديك الكروه، عندهم حق، ماشي ما عندهمش، عندهم حق، ولكن شكون اللي غيسمع ليك؟ بيني وبينك شكون اللي غيسمع ليك؟ تمشي تشكي الموظفة تقول لك عندها الحبس طويل، سي بعدا ساوي مع لقيتي ما تساوي، تقول ساوي ما لقيتي ما تساوي لبنى ولا لا فلانه ساوي، ولكن قلت لك راه شي جهد كان فيها خويا فريد. لا لا بحال ختنا اللي هضرنا عليها، بحال ختنا اللي هضرنا عليها داخله على 30 على ما عندهاش المشكل. وكانت عاوتاني ديك ختنا ديال الدوار عيشه، هذيك هي اللي كانت بعدا مفشلانه، حنا عيينا ما ندورو فيها تنقولها بنت تجيب لك دار واكله شاربه وعزيز عليها الدل، تصوري كاس ما حطاتوش ليها ما يتسبن، نوضي ديال امك اصلي ديك الكاس، نوضي كدا نوضي كدا، بلانطو هي كتزور وفي نفس الوقت كتزور اخويا فريد معانا كل الاربعاء عيشه تتزور، فهمتي ال plan؟ انا مدلول بديالي خسر لانطير نطلع نصاوبو انا كيما الموتو طبعا تيعرف يدير كلشي، تيدير اي لعبه تيديرها، انت اجلس يحك ويطيب، ومطيحه بها بزاف اخويا فريد. انا كانت شلايشن كانت ولد الشريف، كنا غير بنات العكاري بنات الدوار، حنا بنات الحومه مجموعين تماك في ديك البيت، تجهزنا النفس على عيشه تنقولها حشومه هادشي تدير لك هذا عيشه القاط وما تدوي، هي باغا ديك الدل صافي، هي ولفات داكشي اخويا فريد، ولفات حيت دايرة لها ماما برا لبنتها باش تخدم على الداخل، فهمتك فهمتي يا فريد؟ موجود كلشي موجود، كلشي موجود، راه واكله هي الشربه، المهم والمعيور من الفوق والسبان من الفوق والصابون وكلشي ديروا ليها، ولا دارت عيشها قلت لك مشكلة تفير عليها بشي حاجة ما تعقلش عليها. بحال الشي اخويا فريد بعينك قسما بالله. لو بالنسبة دابا هي بوجاديه داخله، حيت انا بانت لي الاستراتيجية اللي عندكم بحال اللي عندنا، بنادم بوجاديه داخله ضاربه شي حطه مزيانه كذا، ضروري كتلقاي شي كما قلتي بحال هاد عيشه كذا كدير الطرقه تقول لها اجي، لا ما تحشيش ليها لازم تطمع فيها ولا هادي لازم راه تتزار مزيان، لا والو هي تتزار عرفتي احسن من اي واحد في الصراحة تقال. لا بالنسبة اللي بغيت نقول لك مثلا طحتي مع شي وحده في البيت ولا شي جوج، ما كيتيكونوا بزاف ديال الناس، يقد يبان لك هو ظريف وتيسمر على اللباج داس محمد حدا القرية، راه كاينين هادو البوجادي اللي داخل لابس مزيان كذا، الطرق باينة فيه تيزور تيدور مع راه تقول اجي طيح. حتى خويا وحده راه غادي نقول لك اخويا فريد، وحده قلت لك دايرة بحال الدري فاتحة عزيز، كانت تيدخل الحشيش من حين الرجال، تجيب لها التكير ديالها هي ما تحس. انا ملي قلت لك كنمشي بالطويل كانت الحشيش تيجي من حين الرجال، فاتحة عزيز من التماره التكير ديالها هذيك هي تدخل شي وحده تطيرها، تتعرفها راه في يديها القفه وفي مع حتى هي فيها ال vice والروينه كحلة، فهمتيني؟ في هذاك هذيك خيتي ما تيكونش فيها ال vice تيزق طايح فيها. دابا راه خوتي عارفين ال vice شنو هو، عارفينهم خوتي. تنصدقوا حنا دايرين فيها تنقول لها شي هادشي، تقول لك واحد مرا مرا مع مرا اكثر من راجل، ايوا فكا اش تقول ليها؟ يلاه تيوليو مجوجين. يا ويلك دويتي لا معاها الغيرة la jalousie، انت راك عارف هادشي la jalousie. هي ويلك دويتي لا معاها، لا جلستي لا معاها ما تكمل حداك حتى كارو ما تدور معاك الهضرة لا والو لا والو. داكشي قلت لك الراجل اللي تيدير مع المراة تديرو مرا مع انا شتي عجب اخويا فريد الله يعفو ما نكذبش عليك وحق الله، لا شي وحدين تينوضوا بالمصان. اسمع شي وحدين اخويا فريد تينوضوا بالمصان ويجلسوا بالمصان وعادي عندهم هادشي عادي. لا بلا هادي شاده لك فهادي تجيب لها كاس ديال الكارو، وحده شاده لك فهادي تجيب لها بيجامه، تجيب لها tenue، تجيب لها كاسكيطه، فهمتيني؟ تهلا هذيك الراجل اللي تيحس دابا فهمتك التكير ديالها ما تتزارش، تشد لك اربعة. مزعوطين فيها، ما كاينش الخطوط. الخطوط. وتقدر تمينط عليك. الجدبه. تمينط عليك. هذاك الشيء. راه علاش انا قلت لك هاد الهضرة؟ ما كاينش المشكل. تمينط عليك لا مشات الموظفة شمات ريحتهم ولا تشكات شي وحده قالت لهم راه تيوسطونا بالليل تيديروا كذا كذا. تيفرقوهم، تيديو لهاديك chambre اللوحانه، واخا تيخليوها في ال chambre، تتنوض الاخرى المراة تتحيح. تمينط تاكل قتله. جيبوها ليا باش ترجع عند الراجل ديالها. الشات. فهمت اخويا فريد؟ دابا هادشي دابا اش غادي نقول لك؟ انا والله اخي شوف عالم تما خويا فريد. وراه قلت لك مشكل اللي ما عمرك شتيه تشوفو تما في لا حنا شفنا هادشي. انا شديت وحده الفوقية وبنادم والله. مشينا تفيكتينا في 2002، تفيكتينا ماشي تفيكتينا، جا الملك، جا الملك ديالنا الله ينصرو والله يشافيه. امين يا ربي. جا يدشن الاصلاحية والتكوين. قبل ما يدشنو صافونا اللي وجههم مكرفص ديال الصداع، غتنقز على جلاله الملك وتقول له البرية كذا الطريق، لا لا طير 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 طير. نقاونا فيكتاونا حنا في الكارتيات، حنا صغار تنطيرو. شنا في الكارتيات الادغال، خناشي مدلين، المسامر خارجين، عرفتي بنادم كيداير مع بنادم كبير ما تيتزارش بزاف، والوسخ وحق الله بنادم طالع عليهم في راسهم ضارب 84,000 شده صاحبي. باعوا للناس الحوايج اللي في الدار صافي مابقاش باغيين يجيو لعندو. موت اخويا الله يعاون. وشنا هاد ال partie بنادم لابس فوقيه ومكحل. وكل شيء تيقول لك طوطو كوكو وحق الله. تيخرج ما يجلس مع حتى واحد. كيفاش وقعت ديك اللعبة ديال الشنق هاكا يغير عليه الرمضان الاول ولا ما عرفت الثاني في رمضان تيغير عليه كذا الطرق. مشى تعاشر مع شي وحدين قبل من شعبان هو تعاشر مع وحدين اخرين، الاخر هادشي غيموت والاخر كيكاكاخ بالضحك مع الاخر نونوس عروسه حتى مولين الوقت. بعض المرات ماشي بعض المرات تيخليوه في العرف. هذا ما يدورش اصاحبي. نتوما بانين حبس وما تبنيوش بيت ديال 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 ديال, ديال الالوان، بنيو بيت الالوان. نتوما درتو كلشي، كريات، دوش، séparation، طيارة، زيارة، terrain. ديروا واحد ال partie باش ما يقيسهم حتى واحد ويخرجوا بوحدهم ويدوروا بوحدهم. وراه مخلطينهم معانا، راه واحد العجب وبنادم مشكل مسلسل. وتتلقى قلت لك هو الوشام تتوشمها سميتها سميتها تتوشمها فلانه افونتوس. وحده بلا ما تسمع قبل كل شيء كما خلى اختنا سولوها قال لي راه استاذه كذا كذا كذا. المهم وحده هنا بنت القرية انا شديتها في العرجات قلت لها شمتي انا بنت العكاري كوثر انا. قلت تنبغي، قلت لي تنبغي خالتي لبنى، قالت لي حب مرا مع مرا كثر من راجل. يلاه يلاه وكلات عليها قتله. دابا هادشي راه كيتبنى في الحبس. راه هادشي كيتبنى بدون شعور اخي. ما فيهاش ال vice وتيركب فيها ال vice لداخل قسما بالله. انا هادشي شفتو بعيني. تدخل شي وحده ما فيهاش، ولكن داك اللي فيه هذيك اللي فيها ال vice وتتولي عرفتي تتولي البنت تالفه، والقفه اللي تجيها ولا البولي تيجيها كلشي ولا كلشي كتماطيه كلشي. نفس هادشي كتعاودي. انت كاين اللي كيكون فيه vice تجيبو معاه من برا هو هكا، كاين اللي كيركب فيه. اخويا فريد تيركب فيه، تيركب فيه لداخل. كاين اللي تيدخلوا فيهم ديال بحال الدريره هذاك تيدخل فيهم ال vice، ولكن كاين اللي كيركب فيه بقوة الحبس بزاف كيركب فيه. لا لا بلاش كاين اللي ضرب، ولكن هما بقوة ديما انت في الحبس كتولي تشوف واحد الحوايج اللي في شكل. تخيل دابا بنادم هو داخل بوجادي كتعرفوا واش رويجل واش ناضي وحق لا اله الا الله، وداك الشيء اللي كتكون كتفكر فيه هو اللي كيوقع. صح والله. شي واحد خاين واحد النهار دخل هو طوبا الزرق لي شنو بالليل، الله يرحم لك الوالدين اجي نقول لك جا خليت الاخر تبعد، قلت له هذا راه هو وهنا راه الاشرار. قال لي شنو؟ قلت له هنايا ويلي فين جايبو ديه. ميم واحد قلت له شنو؟ قلت له ديك لي بلاتي انا جاي. مشى عيط واحد الموظف اخر اجي قال له شنو سميتك؟ الرخطق. علاش جابو؟ قال لهم جابوني على فين شدوك انت؟ قال له اكدال. قال له اجي خرج. لا بغى يقول لي نخل كذا الشارع الطويل كذا، قال لي اجي خرج خرج. هو شي كي دخل كيجي وتشارشي الناس كي داروها. قلت له هذا غدي. قال لي شنو؟ قلت له والله يا الصباح تبان لك شي روح طايحة ولا شي لعيبة، دي هذا يمشي في حاله. واحد رباه جدارمي يا صاحبي، بغيت يبكي على المدير في الزيارة، تيقول له هزوا لي transfert، دير الرشيديه، دير شي بلاصة وزيدوا شي 3 سنين ديال الحبس. شوهوا الله. في رمضان جابوا عندنا مصوبن نور الدين. قلت له شنو نور الدين هذا؟ ومن نقول لك من دابا. قال لي شنو؟ قلت له شوف خرج له شي بلاصة وجري معاه، هذا راه كنعرفو انا، يطير وتينقز على بنادم، تيسحر على بنادم، تيزور بزاف، يعطيه الترس ديال الكارو راه يشريه. انا نقول لك ما يتعاشرش، والله ما خليتو يتعاشر مع شي واحد، ديما جاري معانا وعثمان. كملي. لا دابا في العرجات ما بقاش، ما كاينش دابا. دابا اللي عاقوا بها هادي مع هادي تيفارقوهم، الا كانت شي حاجة تكون في la cour. تما يهضروا، تما يقضيو غراض، تما يتحابوها في الدوش ديال la cour ولا في الطواليت ديال la cour. لا الدوش ما كاينش، تدخل عليهم الموظفة. ما يدخلوهمش في الدوش بجوج. تتعيق عارفه الموظفين تما في العرجات، عارفين اللي فيها ال vice، عارفين اللي ما فيه. هما كابرين تما ولا دوختيهم؟ في la cour اخويا فريد يخرجوا الطواله ولكن الدوش والله لا كانت شي حاجة في الدوش. يجريو معاهم. الموظفة واقفة عليك، انت تدوش، الموظفة واقفة عليك. يجريو معاهم. ما بقاش هادشي اخويا فريد. راه انا ديما كنقول في فيديوهات هادو ثلاثة الحوايج ما تيخطاوش. لا بصح الالوان، الزطله، التبرقيق، والرابعة هي العصا والحقره. وبعض المرات كتاكل العصا على والو في والو، فهمتي؟ هادشي متداول كنشوفوه. انت ماشي لك ديالك، هو كالعصا من عند بنادم وتيخلص عليك بديالك وكتولي زالق في احسن صابونه، فهمتي؟ كتولي انت باغي ترجع لبلاصتك وتساويها وكذا. هادشي اللي قاطعني يديهم من رحمه الله، ماشي كلشي خايب اخاي محمد. كاينين اناس عزيز عليهم الخير ويطبق معاك المسطره والصلاة على النبي. والله العظيم لا كاين هادشي اختي. لا كاين، تنقول لك انا شفتو بعيني، انا هادشي ماشي هي سمعتو ولا شفتو بعيني، شفتو بعيني ونصحت، ماشي ما نصحتش، ولكن عندك ما ديري انت في الحبس، فيها ال vice واش تاكل هي العصا وعاد تسمع ليا انا واش ما صاحبي وتتوشمها. والغيرة ما نقولكش بحال شكل المراة مع الراجل، ما هي ويك دويتي لا مع المراة ديالها ولا مع الراجل ديالها مشكلة. وتتلقاها تدخل زويونه هكا كنت ما فيهاش ال vice، كيفاش تطيحها. وهي هذيك راه مولفه وعندها دراية وفيها، هي اصلا هي مريضه، مرضات بقوة السجن، مرضات بداك ال vice. كاين اللي كنعرف انا بزاف ديال الناس وحق الله بالرب الاله ما طلقتش carte mémoire فيها شي لعيبة ماشي هذيك، تيقول لك خويا كنعرفهم انا، يقول لك خويا الا طلقتي هذا الشيء انا معايب معاك من دابا. شنو تيقول لك؟ تيبان لك ساهل في البيت، تيقول لك انا مع دابا قبل ما تيطلع حيد الخيوطه صافي اخي ما ديرش داك الشيء، ما ديروش. انا راه هكا سحال عليا بنادم لقاو عندي سبرديله فيها الحشيش، مشى ليا تليفون ومشيت لل cachot وعشيري ضرب راسو كامل على ود. قلت لهم والله لا طلقتوها الدراري ولاد الرباط. قال لي قلت له والله ما طلقوها، حيت فيما كيتطلق هذا الشيء الصباح كيدخلوا la fac كتبقى على الملحة، تيديو التليفونات الحشيشين وتصدع بزاف الجنابة دايرة. تنقول له والله ما طلقوه. ولا ساحل عليا بنادم وانا اللي جايبو للبيت، عيط لل garde corps قال له الحشيش في السبرديله، طلعوا انا في ال cour جبدوا الحشيش في السبرديله على ود هاد الفيلم، حيت ديما انا باش يخليوني حتى كنعس. حق الله. ومن بقى تيقول لي بنادم خي منعم يقول لي فريد راه ديما كتنعس، كنعس بكري انا كنجيب الكاو، تقول لي كتنعس راه يبان وين يبان ما كاين عاد التفرفير وصافي شافك الله. وما يسحروا عليا واش غادي ال cachot دار بيديا وحق الله طريقه هاد ال plan، حيت هو vrai ملي كيتطلق الصداع تينوض وتتبقى على الملحة. لا كارو تيبقى لا فلوس لا كدا والقرطاس تينوض. مشكلة. البيت في الجنب. الجنب في البيت. المهم الله يهديهم، الله يهدي ما خلق، الله يهديهم. حلقتنا ديال اليوم كانت فيها شوية ديال التشعويد والتحشحيش. لا هادشي كان واقع في الحبس نيت. راه قلنا لك راه علاش سولتك هاد الاسئلة، راه حيت نفس الروتين اللي كيعيشوا حي النساء كيعيشوا حي الرجال. لاصق. لا هادشي vrai ولا القسم، عارف فريد هادشي، راه عارف هادشي راه كاين. ما تقولش ليا السلام عليكم، ما تطلبش ليا حتى حاجة من طلع من الزيارة. تيقول لك انا نعطيك شنو بغيتي، سكر هاك ملحة كاسكروط ارا هو كلشي. تحياتي، صبحوا على خير. شي كلمة الله يبيتكم في راحة الله خوتي، ورمضان مبارك، يدخل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر. واللي مات الله يرحمه يا ربي. أسامة الشيكالي. وتنترحم على اختي مريم الله يرحمها ويوسع عليها ويرحم فاطمة. جميع امه المسلمين يا ربي. آمين. الشيكالي. يا ربي. شكرا اخوان الناس اللي كتبارطاجي، واحتراماتي للناس كاملين، شكرا لكم. عواش مبروك، احتراماتي و bye bye، مع السلامه، تهلاو.